سفيان، اش هاد اللوين اليوم؟ مرحبا خويا. شوف اللون ديال اللي باغي يعاود يتزوج، اللون كيهدي الاعصاب. طلع la couleur شحال خطيره، بروكار عاوتاني Fendi، يوميا ما شاء الله جاي. شوف واحد اللون شحال زوين، شوف تبارك الله، ما هو شيبي ما هو قصبي ما هو سير. طلع تمشي على هذا الشكل والمخاد على هذا الشكل هذا. فريشه بلديه تقليدية خطيره. هذه مخده وهذه الطلميطه، ودخل مع des petits coussins شي anti-tache ويطلع لك واعر. مرحبا بكم. النفسية في هذا اللون. الراحة النفسيه. شوف عندنا الوان اخرين، هاد الالوان هادو ديال اللي مجوجين، هادو ديال العزاب، هادو ديال اللي باغي يعاودوا يتزوجوا، هذا هو اللون اللي كيجي معاهم. ها مرحبا بكم، حنا في كازا درب عمر، الارسال كاين داخل وخارج. السلام عليكم. خويا باش بغيتي نبدا؟ اللي قلت يا رب، بسم الله. بغيتي 2024 2025، اللون محبوبات الجماهير. ها جميرة عاود رجعات بعد ما سالات، blanc cassé top وال vert. كاين اخويا بعجاله، كاينه Fendi، كاين trois couleurs ياك. مفاجأة اليوم feuille d'or، ها هي ديال 400 درهم. شوف تبارك الله. عاود شنو قلت يا سفيان؟ ديال 400 درهم حاليا في السوق. ما يكملوش الفيديو. لا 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 لا، شوف 230 درهم، شوف feuille d'or. هذا لا. شوف كي داير، شوف اوريك واحد اللون بعدا كي داير، واحد اللون ما كيدورش عاوتاني. شوف شوف ما شاء الله عليه، شوف شوف. واش هذا هو اللي كيقولوا له ال bleu pétrole؟ هو هذا bleu pétrole اخويا. شوف تبارك الله، شوف شوف الطرميطه كي تاتي تبارك الله. واش هذا سفيان هو اللي كيقولوا له يتلاء؟ هو هذا، ها انت راه يتلاء. شوف شوف كي داير تبارك الله بالموصونه. مرحبا بكم، اللي عجبو الموديل سكريني تواصلوا معنا، حنا في كازا. سفيان، اشنو الصالون ديال اليوم؟ خويا اللي حبيت نعرض عليكم، شوف الصالون تبارك الله قداش. شوف دور عندي هنايا، هذا مطروز الناس اللي كيبغيو اللوان spécial. هذا بالموف داخل فيه اللون ديال العراندس، دير واحد الدويره. الثمن ديال الثوب هو 230 درهم. هذا تنقولوا له مطروز زليجه تبارك الله كيفاش كيطلع. الناس اللي ما كيبغيوش blanc cassé، اللي ما كيبغيوش taupe، اللي كيبغيو اللوان شوية spécial. شوف تبارك الله، ها هي تلا المليح. حنا في كازا درب عمر، صالون كبير تبارك الله، الصاله المغربية الملكيه. باش يبان لكم الصالون انا خوتي، شوف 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 ما شاء الله. مرحبا بكم، هذا صالون ديال اليوم، حنا في كازا درب عمر. تنشكروا جميع المتتبعين اللي كيتواصلوا معنا، والناس اللي ما تنجاوبهمش يسمحوا لنا يعاودوا يصيفطوا لنا، راه كيكونوا ميساجات كثير. والى صالونات اخرى ان شاء الله. الناس الشمال كيعشقوا هذا اللون. الثمن 85 درهم، كيطلع زوين وانيق. دير واحد الطويره، خدم كامل فيرزاتشي، دخلنا معاه les carreaux ف l'orange. كما قلت لكم الثمن 85 درهم. فرماجات هرسناهم بهاد النقط ديال الصاري، كلشي نفس الثمن. هذوك كاملين في هاد الصالون 85 درهم. جا جلسه زوين، جا انيق، جا رومي بلدي، خدمة كيف العادة ما نهضروش عليها. مرحبا بكم، هذا صالون. السلام كيف سفيان؟ خويا حان وقت الارسال. جا زوين صحتك هذا جا زوين. شوف معايا pistachio 50 درهم. شوف المفاجأة هي الكاريات هادو ديال فيرزاتشي 85 درهم. شوف اللي كان كيدير 6000 ريال. بغينا نبيعو فيه ما لقيناش. كتخدم double face. مرحبا بكم، حنا في كازا والمليح. الثمن سفيان؟ 50 درهم pistachio مليح. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين صفحة أشواب النعيم. سي سفيان. خويا الناس اللي عندهم budget صغير وكيحبوا حاجة classe، انا شوف تبارك الله، هذا matelassé والصاري في نفس الوقت، فيه الطرميطه على هاد الشكل الصاري. السلعة ديال 150 درهم 99 درهم. شاركوا معكم واحد الجلسة صغيرة غير بشحال المواجهة. كادوات خدمناهم في anti-tache كيدير 85 درهم. شوفوا تبارك الله الخدمة وال finition. الكاريات دخلنا معاهم ال simple ديال مطروز بال mouliné، كاين اللي ما كيبغيش العقيق. مرحبا بكم، حنا في كازا. الثمن سفيان؟ 99 درهم. ورا السوق، شوف اتوب فخامة مليح. السلام عليكم خويا سفيان. انا خويا، كيف الحال؟ كاين شوية ال caractère ديال الصالح. ما شاء الله ما شاء الله. اش الثمن؟ اش هادشي اخي؟ 49 درهم. 130. 49 جديد بروكار. 85، 100. 49، اجواء طيب. مرحبا بكم، حنا في كازا. طبعا ويتلألأ. بدونك هذه الحياة فراغ، بدونك هذه الحياة فراغ، ووحدك من يستحق الحياة. فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سريت بروحي فيا سعد روحي، وكان هواك بدوني أنا. على كل شيء رأيت وجودك، حتى على بسمات الشفاه، وفي الماء لما أردت الشراب، وفي الزهر لما تنام شذا، وفي الشمس حين أضاءت جمالا، وفي البدر حين أنار دجا، وفي الروض حين تفتح ثغرا وماس النظير به والمياه، وغردت الطير تغريد حب وراحت تغني أغاني الحياة. رأيتك نورا مبينا أزاح الحجاب، أنار طريق السرى، وفي الأفق حين تلاقى الغمام وجاد بهطل يروي الفلا. رأيتك في كل شيء جميل وكل عظيم زها في علاه. تعاليت، لا لن أرومك وصفا، فأنت الكمال تعدى مدى. أحبك والخوف يملأ قلبي، فهل لجنان غدا مبتغى؟ وأرجف مثل الطيور إذا ما تبلل أريشها بالمياه. فمنك التدفؤ، أنت الأمان وأنت الملاذ الذي لا سواه. لأجلك أحيا بهذا الوجود، فوحدك من يستحق الحياة. لأجلك أحيا، لأجلك أحيا. يا سفيان، اشنو الصالون ديال اليوم؟ خويا، اللي حبيت نعرض عليكم، شوف الصالون تبارك الله قداش. شوف نور عندي هنايا، هذا مطروز. الناس اللي كيبغيو اللوان spécial، هذا بالموف داخل فيه اللون ديال العرندس، دير واحد الدويره. الثمن ديال الثوب هو 230 درهم. هذا تنقولوا له مطروز الليجا، تبارك الله كيفاش كيطلع. الناس اللي ما كيبغيوش blanc cassé، اللي ما كيبغيوش الطوب، اللي كيبغيو اللوان شوية spécial. شوف تبارك الله، ها هي تلألأ مليح. حنا في كازا درب عمر، صالون كبير تبارك الله، الصالة المغربية الملكية. باش يبان لكم الصالون انا خوتي، شوف شوف شوف، ما شاء الله. مرحبا بكم، هذا الصالون ديال اليوم، حنا في كازا درب عمر. تنشكروا جميع المتتبعين اللي كيتواصلوا معنا، والناس اللي ما تنجاوبهمش يسمحوا لنا يعاودوا يصيفطوا لنا، راه كيكونوا ميساجات كثار. والى صالونات اخرى ان شاء الله.